وصلني رسائل على البيج وعلى القناة إن في ناس كتير عايزة تعرف إيه حكاية المومياء الصارخة وإيه كمية التعذيب والألم اللي باينة على ملامح الموميا، وإن إزاي حريم الفرعون رمسيس الثالث اللي اسمه مسرحيكا أونو يعني محبوب أمون حاكم أون. وبالمناسبة أون هي مدينة الشمس اللي هي دلوقتي هليوبوليس اللي عمرها 7000 سنة، وإن إزاي كل الناس تأمرت عليه في مؤامرة كبيرة عرفت في التاريخ باسم مؤامرة الحريم. في 1886 في الدير البحري في الأقصر اكتشفوا موميا بالشكل اللي احنا شايفينه ده، وكانوا بيفتكروا في الأول إنه مات مسموم، لكن مش ده الغريب اللي في الموضوع. الغريب إنه معروف إن منطقة الدير البحري اللي بيدفن فيها هو بيكون من الملوك او الامراء، وبيكونوا متحنطين وملفوفين في قماش ابيض من الكتان، وكانوا بيعتقدوا ان هم كده خلاص رايحين الجنه. لكن لقوا ان الموميا الغريبه دي ملفوفه في جلد معيز، وجلد المعيز عند الفراعنه بيعني انه من اعداء رع اللي هو اله الشمس، وصاحب الموميا اللي بيبقى ملفوف في جلد المعيز معناه ان ده مغضوب عليه ومن اهل جهنم. وكمان لقوا ان ايد ورجل الموميا مربوطين بحبال. معقول هيكون امير او ملك اتعرض لكمية التعذيب ده والتاريخ ما ذكرهوش؟ اتقدمت نظريات وابحاث كتير جدا بتحاول تكشف مين صاحب الموميا دي وايه كمية الالم والتعذيب اللي باينة على ملامحه دي، وكان الحل الوحيد انه نعرف مين صاحب الموميا دي اننا نعمل لها تحليل الحمض النووي الDNA المستخرج من عظم الموميا الصارخة، ومطابقتها بالDNA لرمسيس الثالث اكتشفنا ان الموميا الصارخة هي بتعود للامير بنطاور ابن رمسيس الثالث. والموضوع ده اتطابق تماما مع بردية موجودة في المتحف المصري اللي في ايطاليا اللي بتحكي انه حصل مؤامرة ضد الملك رمسيس الثالث، اخر محاربين الفراعنة العظماء اللي مات مقتول، وهو اخر حاكم في الدولة الحديثة. لكن معقول ان بنطاور هيقتل ابوه؟ خلينا نقرا البردية اللي بتشرح المؤامرة اللي حصلت من 3000 سنة واللي اتسمت في التاريخ مؤامرة الحريم. بتقول البردية ان الملك رمسيس الثالث كان متجوز 2، مراته الاولى سبا وابنها رمسيس الرابع، ومراته الثانية تي وابنها بنطاور. تي عرفت ان ابنها بنطاور هيتم استبعاده من الحكم، واللي هيتولى إدارة شؤون البلاد بعد رمسيس الثالث هو ابنه الثاني رمسيس الرابع ابن سبا. معقول هتسيبها؟ فتيه قررت انها هتقتل رمسيس الثالث وابنه كمان رمسيس الرابع، وان ابنها بنطاور هو اللي هيمسك الحكم. وفعلا اتفقت مع ابنها بنطاور وشوية من قادة وعساكر الجيش وشوية خدم من اللي في القصر وشوية جواري من بتوع رمسيس الثالث انهم كلهم هيقتلوه. وفعلا دخلوا عليه بالليل وابنه بنطاور غزوا في رقبته بسكينة، لكن اتقبض على كل اللي عملوا مؤامرة الحريم واتقدموا للمحاكمة. وهنا كانت المفاجأة اللي اتحكمت على بنطاور اللي قتل ابوه. قرروا انه ياخد حياته بايده، يعني يشنق نفسه. مش بس كده، قرروا انهم هيحرموه كمان من التحنيط وهيلفوا جثته في جلد معيز، اللي معناها ان صاحب الموميا دي من اهل جهنم. لكن طبعا لو سألتني طب ازاي الموميا دي ما اتحنطتش وعايشة طول الفترة دي وما اتحللتش؟ سؤال لماح من شخص لماح. اللي عملوه انهم نشفوا الجثة بعد ما ماتت وحطوا فيها ملح ومادة راتينج اللي بتعمل على ابقاء الجثة كما هي، لكن ده مش تحنيط. طب التحنيط نفسه ايه هو وبيتعمل ازاي؟ ده موضوع كبير جدا هنفرد له حلقة كاملة لوحده، لكن بالشكل اللي عملوه البنطاور ده مش تحنيط، ومعناه ان الامير ده ارتكب عار على العائلة الملكية وانه حتى ما يستاهلش التحنيط. طب اللي بيسأل فين دلوقتي الموميا دي وهل اقدر اشوفها واتصور معاها؟ الموميا بتاعت بنطاور المشهورة بالموميا الصارخة موجودة في المتحف المصري اللي في التحرير في قسم المومياوات. وبعد موت بنطاور ورمسيس الثالث اللي مسك الحكم ابنه رمسيس الرابع. طب رمسيس الثالث ده ايه اهم حاجة عملها قبل ما يموت؟ رمسيس الثالث انتصر على الليبيين اللي حاولوا انهم يهجموا ويستولوا على مصر، وعمل معاهم معركة كبيرة جدا انتصر فيها اسمها معركة دلتا، وعمل حاجات كتير جدا، ولكن ده مش موضوع الحلقة. النهاردة اتكلمنا بالتفصيل عن المومياء الصارخة ومؤامرة الحريم. متنساش تعمل لي لايك وسبسكرايب وتفعل الجرس، واستناني الحلقة الجاية.